انت كنت ماشي متزوج، قول لي حالة انسان ساكن في مقبره كي يروح يخطب يقول لهم يا ناس جيتكم بالحسب والنسب باش تعطوني بنتكم، ومن بعد هما يسالوا عليه ويسمعوا بلي هذا السيد هذا ساكن مع الموتى. يعني كيف هذه الحالة، يعطوا له ما يعطولوش، يصيب صعوبة ما يصيب صعوبة؟ صح، انا صرات لي ليا دوك راني مزوج وعندي ثلاث دراري. صرات لي ليا انا المراة كي جبتها جديدة عباكم بلي سمانه عاود هربتها للدار. الله، حكمتها الحمى. لا حول. علاش؟ parce que طل من الطاقة تشوف القبور. انا ولادي راهم يدوروا يتهاوشوا. لا حول. يتخيلوا باللي في الليل كاين العظم راهم يدوروا.